ده السناك اللي بينقذني في جوع اخر الليل. قطعتين منه جنب اي بروتين زي جبنه بالشكل ده بغمسها بيه، بجد بنسى احساس الجوع تماما. خطيره، ممكن تتاكل في جوع اخر الليل. لو انت حاسه بالجوع ما بين الوجبات ممكن تاكليها. ما هي دي مش زي اي قراقيش عاديه، دي خاليه من الجلوتين والشبع معاها في السما. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم، واسمعوا معايا صوت القرمشه. وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. اول حاجه هحتاجها الدقيق، كوبايه ونص، وانا هستخدم دقيق الذره. دقيق الذره اللي انا بستخدمه دوبيلا او سنبله الفرات، الاتنين حلوين جدا. هضيف رشه من الملح. النكهه اللي انا هستخدمها النهارده هي نكهه الكمون، تدي بجد نكهه حلوه قوي. 4 معالق كبيره من زيت الزيتون، معلقه صغيره من البيكنج باودر، والعجن هيكون بالميه. نفس الكوبايه اللي استخدمتها في معيار الدقيق هنزل فيها بالميه، واقول لكم في النهايه هحتاج قد ايه بالظبط. اولا تعالوا نقلب كده الحاجات دي في بعضها وننزل بالميه تدريجي. بحط كده شويه ميه صغيرين. اللي مش بيعرف يتعامل مع عجينة دقيق الذرة لانه بيبقى خالي من الجلوتين، محتاج شوية خبرة في الاستخدام. ممكن تضيفي بيضة، البيضة هتساعد جدا على ربط المقادير في بعضها. ايه البدائل لدقيق الذرة في الوصفة؟ ينفع تعمليها بدقيق حمص، وينفع دقيق شوفان او دقيق شعير او دقيق قمح كامل، فاختاروا النوع المناسب ليكوا. بصوا ازاي ابتدت تشكل معايا عجينة، شايفين؟ دول اخر شويه ميه انا هضيفهم لانها خلاص ابتدت تشكل معايا عجينه، وانا مش عايزاها عجينه تبقى طريه ملزقه عشان ما يطلعش معايا القراقيش طريه. لازم تبقى يعني اعرف اتعامل معاها بس في نفس الوقت مش ملزقه. اهو يا جماعه انا وصلت خلاص للقوام اللي انا عايزاه، العجينه اللي انا عايزاها. زي ما قلت لكم، اللي مش عارف يتعامل مع العجينه ويلمها ضيفوا بيضه، هتساعدكم جدا على ربط الحاجات في بعضها. دي الذره خالي جلوتين، ده من الحاجات اللي مخليه العجينه مش بتتماسك معاكم كويس. فطريقه التشكيل بتاعته لازم تبقى على كيسه. انا احتجت يا جماعه تقريبا كوبايه الا ربع من الميه على العجينه دي. التشكيل بالنسبه لي هيبقى على كيسه، ودهنتها مسحه من الزيت علشان سهوله التعامل مع العجينه. وقسمي العجينه بتاعتك كده على 2، وابدا ان انا افردها. الكيسة هتساعدك جدا على التعامل مع العجينة، بتتفرفت نوعا ما، هي دي طبيعتها لان ما فيهاش جلوتين وما فيهاش بيض العجينة يمسك الحاجات في بعضها. حاولي افردي العجينة بسمك يبقى رفيع علشان تطلع معاكي مقرمشة. هضيف شوية تاني من الكمون من فوق الوش، دي النكهة الاساسية في الوصفة. قطعيه بالشكل اللي انت عايزاه براحتك. اهي يا جماعة ده السمك اللي انا فردت بيه، وارصها على طول في صينيه مدهونه مسحه من الزيت. تاني يلا بينا نعمل كده تشكيل مع بعض تاني. بصوا امسكيها الاول، اعمليها كده ما بين ايديكي مطاول كده بحيث نسهل على نفسنا التشكيل. هتلاقيها بتتكسر منك، يعني طبيعي جدا تضميها تاني بالشكل ده اهو زي ما انا بعمل معاكم كده، وبعدين ابتدي اديها شكل القراقيش اللي انت عايزاه. اللي يقول لكم ان العجينه هتلاقوها معاكم مرنه ومش بتتقطع ولا بتتفرفت يبقى بيكذب عليكم. عجينه دقيق الذره او دقيق الحمص زي بعض في الموضوع ده بالظبط. اسويها، كل الحاجات اللي مش مظبوطه دي شيليها خالص، هنرجع ناخدها من تاني. يعني بالكيسه يا جماعه تعاملوا، والله الدنيا هتبقى اسهل بكتير. اهو بصوا، وده معايا بيكون شكل القراقيش. بسم الله ما شاء الله، كوبايه ونص من الدقيق طلعت كميه حلوه جدا من القراقيش. ودلوقتي هدخلهم الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط، زي اكنك بتعملي بسكوت بالظبط، لغايه لما يقرمشوا بالدرجه اللي انت حباها. انت والله اللي بتتحكمي في القرمشه. وده معايا بيكون شكل المقرمشات بعد خلاص ما استوت وطلعتها من الفرن. بتقعد في التسويه حوالي ربع ساعه، وزي ما قلت لكم انتوا بتتابعوها وبتوصلوا معاها للقرمشه اللي انتوا عايزينها. تسويه كل فرن غير الفرن التاني، المهم ان انت تتابعيها وتوصليها للدرجه اللي انت عايزاها في القرمشه. طبعا لما بتاخد لون ذهبي من تحت كده بطفي الفرن وافتح الشوايه لغايه لما تاخد لون ذهبي من فوق الوش. قد ايه ريحتها تجنن بالكمون، وكمان طعمها خطيره ومقرمشه وجميله جدا. احلى سناك ممكن تاكليه، بيسد الجوع لساعات طويله. ممكن تاكليه كمان كبديل للخبز في وجبه الفطار او العشاء، تحفه.
تعالوا نشوف كده قرمشه واحده. بسم الله، بصوا الجمال. هستناكم تجربوا الوصفه وترجعوا تقولوا لي رايكم في التعليقات. متاكده هتنبهروا بطعمها الجميل. الكمون مديها نكهه حلوه جدا وفي نفس الوقت بتشبع قوي قوي. جربوها وقولوا لي رايكم. وخلوني في نهايه الفيديو افكركم بمجموعه من الوصفات اللي عملناها مع بعض في القناه باستخدام دقيق الذره. القرص اللي بدقيق الذره والجبنه القريش من غير خميره ومن غير عجن، تحفه. ممكن تعمليها ساده، ممكن تعمليها بالحشوه الجبنه، طيره في الشبع، بجد تحفه. مفيش حد جربها الا وشكرني عليها. تحفه يا جماعه، بتطلع طريه كده وجميله، وجنب كوبايه الشاي هيبقى احلى فطار او احلى عشاء. كمان قدمت معاكم وصفه بسكوت اليانسون بدقيق الذره، نفس بسكوت اليانسون بتاع الافران والمخابز، بس هنا الوصفه خاليه من الجلوتين وكمان من غير سكر، عاليه بالبروتين علشان العجينه كان فيها زبادي. طعمه كان رهيب بجد، تحفه. مش محتاج جنبه غير كوبايه شاي. كمان وصفه الكيك الاسفنجي بدقيق الذره، وصفه عاليه بالبروتين لان فيها بيض وفيها زبادي، سعراتها مش عاليه خالص. بصوا ازاي مرتفعه وهشه وجميله جدا، تحفه بجد. مفيش احلى منها سناك، تاكلي قطعه كده جنب اي مشروب تستمتعي وانتي بتخسي. اللي بيخس مش بيتعذب، اللي بيخس بياكل كل اللي نفسه فيه بس بطريقه صحيه. وكمان طبعا عيش دقيق الذره، ده عيش كده شبه فطيره الصايمين اللي بناكلها في رمضان، خطير، طري جدا، اشبه للفطير اساسا مش عيش، بجد تحفه. برضو العجينه دي كانت معجونه بالجبنه القريش مع بيض، فهي عاليه قوي بالبروتين. قطعه منها صغيره هتديك احساس بالشبع ولساعات طويله برضو. واخيرا وصفه كريب دقيق الذره اللي ممكن تحشيه بالحشوه اللي تحبيها. سعرات الكريبايه كانت قليله جدا لدرجه ممكن تاكلي في وجبه الغداء قطعتين من الكريب، مش واحده يعني. بجد تحفه، طعمه خطير. وحطي فيه الحشوه اللي تحبيها، كل ما كان الحشوه بروتين هتشبعي لمده اطول. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي له هستناكي تقولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه بالظبط، وهسيب لك اللينك بتاعها تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.